change بالدلتا. الباور انجل equation from the previous chapter عندنا من chapter 3 نعرف انه الباور هي تساوي E في V على X ساين دلتا. هذا المقدار إذا نرجع وياكم المعادلة اللي أخذناها من اللود فلو، مثل ما تعرف for على سبيل المثال عندك 2 bus bar، وهنا الباور انجل equation for single machine infinite bus bar. فش عندك هنا راح يكون الباس بار للسوينج فولتية اللي هي عبارة عن الباور هي summation من 1 إلى 2 في 1 في جي طبعا كوساين ثيتا ماينس دلتا. مثل ما تعرف عندك الكوساين ثيتا، كوساين الثيتا راح تصير 90. مثل ما تعرف راح كوساين ثيتا ماينس دلتا راح يصير كوساين، ينفتح هذا المقدار لو كوساين ثيتا كوساين دلتا ماينس ساين ثيتا ساين دلتا. مثل ما تعرف كوساين 90 هو 0 وساين 90 1، فراح يصير عندك مقدار الباور هو E على السوينج باس في V. طبعا X هي راح تصير الادمتنس اللي بيناتهم، ومقدار انه كوساين ثيتا ماينس دلتا راح يصير هو ساين دلتا. فإذا الباور هو عبارة عن الإي في الفي على إكس ساين دلتا. هاي أوضح لكم كيف حصلنا على هاي المعادلة. For a generator connected to a bus of voltage V, ال P electrical هي equal to P max ساين دلتا. هنا ال P max راح تساوي هذا المقدار P max E في ال V على X. مثل ما قلت لكم هاي المعادلة تحكم هذا السيستم اللي هو عبارة عن single machine connected to infinite bus bar. فولتية الماشين E، فولتية الباس بار V، والإكس هي الممانعة بين E و V. إذا تريد ترسم الباور انجل كيرف للمعادلة راح يكون بالتالي الواي اكسس هو الباور، الاكس اكسس هو الدلتا. فشكل هذه المعادلة راح يكون هو عبارة عن ساين، وهاي الساين البي ماكس وين يتحقق؟ لما يكون عندك ساين الدلتا 90. فمثل ما تلاحظ وياي البي ماكس حصل لما الدلتا وين 90. هنا البي ام هو الانبوت ميكانيكال باور. نقطة تقاطع ويا هذه الكيرف هي الاوبريتنج بوينت. هذه النقطة تشتغل على دلتا equal to دلتا نوت. دائما هاي الريجن مثل ما تلاحظ البي ام قطع هذا الكيرف بتو بوينت، هاي البوينت قبل 90 وهاي البوينت بعد 90. دائما بعد 90 هاي البوينت يصبحوا له unstable region. هاي normal operation of the power system. وهذا الفيجر هو power angle curve for a generator connected to infinite bus. هنا موضوع اسمه synchronization. Synchronization at any operating point, the synchronizing power is dP by d delta. فمعناه هو مقدار المشتق لهذا الفانكشن. فهو synchronization هو السلوب او الميل، واللي هو عبارة عن شنو؟ عن مشتق.
فمشتقة المعادلة السابقة هي P max cosine delta, which represents the slope of the power angle curve at the operating point. This also represents the amount of power that the generator can deliver to the system. Then the generator will operate in a stable mode if dV by d delta is positive. السلوب هنا مثل ما تلاحظ هو positive، السلوب هنا negative، ولذلك هذا stable. Where it operates in unstable mode if dV by d delta is negative. موضوع جدا مهم هو equal area criteria of transient stability. مثل ما بداية هذا الفصل تحدثت عن أنه في حالة حدوث فولت أما يكون الباور يذهب إلى stable or unstable. فإذا ذهب السيستم بعد الفولت إلى stable or unstable نحتاج في طريقة لمعرفة أنه هل السيستم stable or unstable. إحدى هذه الطرق يصح لك equal area criteria of transient stability. Here to determine the stability of power system, many methods can be used, direct or indirect, for this reason. In this chapter, equal area criteria is used. هذه الطريقة هي راح نعرف من خلالها the transient stability of power system, which is evaluate the stability of power system during transient events such as symmetrical and asymmetrical fault. Different types of disturbance will be analyzed: short circuit, symmetrical three-phase fault at machine terminals. Equal area criteria determines system stability based on the following condition as illustrated in figure 4.2. هنا بهذا الفيجر أعيد رسم الفيجر السابق للسنجل ماشين انفينيت باس بار. الكونديشن المهم هو هذا، انه الاريا هذه حتى يكون السيستم ستيبل هو الاريا المحصورة بين الدلتا نوت الى الدلتا كريتيكال هي اصغر او تساوي من الاريا 2. وهذا الموضوع جدا مهم، واللاعب الرئيسي في هذا الموضوع هو إيجاد الدلتا كريتيكال. طبعا الدلتا كريتيكال راح نوجدها من هذا الكونديشن، وراح نوجدها كريتيكال راح نقول انه ال A1 هي تساوي ال A2 for critical condition، ولذلك راح نسوي integration هاي الاريا لحسابها ونساويها مع هاي الاريا حتى نحسب مقدار الدلتا كريتيكال. لذلك to calculate the value of critical clearing angle delta CR as shown in figure 4.2 the following integration was evaluated. راح نستخرج ال A1 اللي هي عبارة عن integration من دلتا نوت إلى دلتا كريتيكال. لاحظوا وياي هاي الاريا هو مقدارها شنو؟ مقدارها هو تكامل الاريا المحصورة بين هذا الكيرف والاكس اكسس. هذا الكيرف هو PM ماينس 0. الانتجريشن فترة من دلتا نوت إلى دلتا CR. إذن الاريا هون هي انتجريشن من دلتا نوت إلى دلتا CR PM ماينس 0 دي دلتا. بعد هالاريا 2 هي انتجريشن. هنا الاريا 2 مقدارها راح يكون واضح امامك. هاي الاريا 2 مقدارها هو الاريا المحصورة بين هذا الكيرف اللي هو عبارة عن ال P max ساين دلتا ماينس هذا الخط اللي هو عبارة عن PM. فمثل ما تلاقوا طبعا حدود الانتجريشن راح يكون من دلتا CR إلى دلتا X،
وهاي الدلتا اكس تاخذ الماكسيمم فاليو عندما يتقاطع هذا البي ام ويا البي ام اكس ساين دلتا، واللي هو عبارة عن باي ماينس دلتا نوت. مثل ما تلاحظ انه مقدار هذا الانجل هو مساوي لمقدار هذا الانجل، فهنا راح تكون باي ماينس دلتا نوت. اذن الاريا 2 هي عبارة عن انتجريشن من دلتا سي ار الى دلتا اكس بي ماكس ساين دلتا ماينس بي ام دي دلتا. البي اكسلريشن تورك هو عبارة عن البي ام ماينس بي اي، والبي اي مثل ما اتفقنا بوزيتيف، اذن الدي اوميجا دي تي بوزيتيف اكسلريشن. هذا اذا كان عندنا هذا الكونديشن. اما اذا البي ام اصغر من البي اي فالدي اوميجا على دي تي راح تصير نيجاتيف، وهذا الشيء يصير له ديسلريشن. معناها اذا كان البي ام اكبر من البي اي ايش عندنا؟ اكسلريشن. البي ام اصغر من البي اي راح يكون عندنا ديسلريشن. هنا هذا homework عليكم، هو بعد الاشتقاق ومساواة الاريا 1 والاريا 2 راح تطلع لك الدلتا كريتيكال هي الكوساين انفيرس باي ماينس 2 دلتا نوت ساين دلتا نوت ماينس كوساين دلتا نوت. هذا homework لكم ومطالبين بي. تشتق لي هاي المعادلة وهو جدا بسيط، تساوي هذا المقدار لهذا المقدار وتطلع الدلتا كريتيكال، وبالنهاية المفروض يكون مقدارها هو هذا.